لازال يتجدد بنا اللقاء نحن وإياكم مع الدروس الإملائية من كتاب الدروس الأساسية في القواعد الإملائية، وقد أخذنا 4 من الدروس، ونأخذ اليوم الدرس الخامس، وهو أول درس من هذا الكتاب في الدروس الإملائية. درسنا اليوم بعنوان آلة الشمسية والقمرية. آلة الشمسية والقمرية من الدروس المهمة في الإملاء. إذن نأخذ في هذا الدرس 4 نقاط ينبغي أن نفهمها. النقطة الأولى التعريف. ذكر الشيخ حفظه الله في هذا الكتاب تعريف آلة الشمسية وآلة القمرية. قال آلة القمرية، قال القاعدة: تنقسم حروف الهجاء إلى قسمين، قمرية وشمسية. ومعنى تنقسم حروف الهجاء أي وجود الحرف في أول الكلمة. العبرة بالحرف في أول الكلمة، وبالأخص في أول الاسم. ففي أول الاسم العبرة بالحرف الأول في هذا الاسم. مثلا عندنا كلمة قمر، أول حرف منها هو القاف، إذن فإن هذه الكلمة تسمى كلمة قمرية. مثلا عندنا الكلمة سجود، فنقول هذه الكلمة كلمة شمسية لأنها بدأت بحرف شمسي، وهكذا في غيرها من الكلمات. عرف الشيخ آلة القمرية وقال: هي التي تظهر معها لام ال، نطقا عند الاتصال بها، بمعنى أن اللام في آلة القمرية تنطق سواء كان قبلها ساكن أو متحرك، سواء كانت في ابتداء الكلام أو في وسط الكلام، فإن آلة القمرية يجب أن تنطق. هذا معنى التعريف. ذكر الشيخ حروف آلة القمرية. سبحان الله، عدد الحروف الهجائية 28، فكانت لآلة القمرية منها 14، ولآلة الشمسية منها 14 قسمة عادلة، 14 لهذه و14 لهذه. قال: وعددها 14 حرفا في آلة القمرية ومثلها آلة الشمسية، وهي الألف والباء والجيم والحاء والخاء والعين والغين والفاء والقاف والكاف والميم والواو والهاء والياء. هذه هي الحروف القمرية. قد يسأل أحدنا ويقول: كيف أعرف أن هذا حرف شمسي أو حرف قمري؟ نقول: إذا رأيت حرفا من الحروف، وجدت أي كلمة، مثلا كلمة باب أولها حرف الباء، أريد أن أعرف هل هذا الباء شمسي أم قمري. نقطة أولى ممكن نقول أنك تحفظها، نحفظ هذه الحروف حفظا، فتحفظ حروف آلة القمرية في جانب، وتحفظ حروف آلة الشمسية في جانب آخر. لكن ممكن أن نعرف الحرف من دون أن نحفظ، وهي نأخذ هذه القاعدة، وهي إذا رأيت الحرف، مثلا كلمة باب، قلنا الحرف الأول منها الباء، أدخل عليه ال، ستجد اللسان هي بنفسها تخبرك هل هذا حرف قمري أم حرف شمسي. مثلا الباء، أدخل عليه ال، ستجد اللسان مباشرة تتبادر إلى النطق باللام، الباب. إذن هذا حرف قمري.
لو وقفت على كلمة أخرى مثلا، وهي مثلا سجود، أريد أن أعرف هل هذا السين قمري أم شمسي؟ خذ هذا السين وأدخل عليه ال، ستجد اللسان مباشرة تخبرك أن هذا حرف شمسي، لأن اللام لا تنطقها، فتقول السين، لا، لم تنطق اللام. إذن بهذه القاعدة ممكن أن أميز مباشرة هل هذا حرف شمسي أم حرف قمري. عرفنا القاعدة هذه لتبسيط الأمر، أو لتبسيط للوصول مباشرة إلى معرفة هذا الحرف شمسي أم قمري. ثم ذكر الشيخ آلة الشمسية، وهي التي تحتاج إلى وقفات، هي عين الدرس وهي المهم في هذا الدرس. مرت معنا القاعدة العامة في الإملاء، وهي كل حرف ينطق ينبغي أن يكتب، وكل حرف لا ينطق لا يكتب. هذه القاعدة العامة في الإملاء. نجد أول درس من دروس الإملاء يخرج عن جزئية من جزئيات هذه القاعدة، وهي في الآلة الشمسية. قال الشيخ: الآلة الشمسية هي التي تدغم فيها لام ال عند الاتصال بها، ولا تظهر في النطق، بل يشدد الحرف الذي يليها. ما معنى هذا الكلام؟ معنى هذا أن الآلة الشمسية إذا تحرك ما قبلها أو اتصلت بشيء قبلها فلا تنطق ألفها لا تنطق، ولا لامها. إذن نريد أن نأخذ القاعدة في اللام لا تنطق مطلقا، لآلة الشمسية لا تنطق مطلقا. الكلام الآن في ألفها، همزة ال هذه الهمزة هل تنطق أو لا تنطق؟ وهي من الألف تسمى همزة الوصل، من همزة الوصل، وسيأتي درس في ذلك. إن كان ما قبلها متحرك فلا ينطق لا همزة ال ولا اللام الشمسية. أما إن كان ابتدأنا بها الكلام، مثلا أول ما بدأت أن أردت أن أنطق كلمة فيها ال الشمسية، فيجب علي أن أنطق همزة ال. أما كذلك إذا كانت هناك قبلها كلمة فيها حرف متحرك، مثلا أقول سجد، ثم أريد أن أنطق كلمة فيها ال شمسية مثل الطالب، فنرى أن قبل همزة ال متحرك، وهو الدال فوقه فتحة سجد، فلا أقول سجد الطالب. هذا نطق فيه شيء من الخطأ. الأفضل والأولى أن أوصل. كيف أوصل؟ سأنتقل من الدال إلى الطاء مباشرة، فأقول سجد الطالب. إذن عندنا القاعدة العامة خرجنا عنها. ال تكتب ولكنك لا تنطقها، ال تكتبها ولكنك لا تنطقها. من هنا يأتي درس الإملاء وأهمية دروس الإملاء. تجد الطالب تقول اكتب سجد الطالب لربه، سجد الطالب لربه، تجده يكتب السين والجيم والدال سجد، ثم يكتب كلمة طالب. أين ال؟ هل هناك فرق في النطق؟ نعم، فرق في النطق بين وجود ال وعدم وجود ال. استمع للفرق ما بين النطق في وجود ال وعدم وجود ال. إذا كانت ليست موجودة ال، كيف سيكون النطق؟ سيكون سجد طالب لربه، سجد طالب لربه. أما مع وجود ال سيكون النطق سجد الطالب لربه، سجد الطالب لربه. إذن ما الفرق؟
هناك العلماء عندما تجد العلماء يحذفون حرف يوجدون بديلا عنه في الكلمة، لا نحذف هكذا من دون شعور ومن دون بدل. فقالوا إذا حذفت اللام في النطق عوض عنها في النطق بتشديد الحرف الذي يليها، الحرف الذي بعدها. إذن عندنا نقطة مهمة جدا في هذا الدرس، وهي ما الذي يميز لي أن هذه الشمسية أو قمرية، أن هذه الشمسية موجودة أم معدومة، أو أم أن هنا غير موجودة. هي الشدة الموجودة فوق الحرف الأول من الكلمة. فإذا وجدت اسما قد شدد الحرف الأول منه فاعلم أن هذه الكلمة فيها الشمسية. مثال: إذا قلت اكتب وطالب وطالب وطالب، ستجد أن الطاء ليس فوقه شدة، اعلم أن هنا ليست موجودة أما إذا كانت الطاء مشددة فاعلم أن هنا موجودة فتقول والطالب، ستجد الطاء مشددة. ما الذي شدد الطاء؟ الذي شدد الطاء وجود وإن كانت لا تنطق لكن عوض عنها بشدة في الحرف الذي يليها، في الحرف الذي يأتي بعدها مباشرة من أصل الكلمة أو من أول الكلمة أو من أول الاسم بالأخص. فإذا جاءت كلمة مثلا أخرى، أخذنا كلمة ساجد، نقول سجد ساجد، أو نقول هذا ساجد لربه، هذا ساجد لربه. أسأل سؤال: هل ساجد فيها أو ليس فيها هذا ساجد لربه. ستجد أن هذه الكلمة ليست فيها لأن الحرف الأول منها ليس فوقه شدة. أما إذا قلنا هذا الساجد ستجد أن السين فوقها شدة، اعلم أن هنا موجودة لماذا؟ لأن السين فوقها شدة، فتقول هذا الساجد لربه، هذا الساجد لربه. فإذا أردت أن تكتبها فستكتب هذا ثم تنتقل إلى كلمة الساجد وستكتب في هذه الكلمة أو في أول هذه الكلمة. إذا عرفنا هذا ننتقل إلى نقطة أخيرة، وهي الحروف الشمسية. الحروف الشمسية وهي ذكرها الشيخ هنا: التاء والثاء والدال والذال والراء والزاي والسين والشين والصاد والضاد والطاء والضاء واللام والنون. هذه هي الحروف الشمسية. ولهذا الدرس تمام يأتي معنا في درسنا القادم بمشيئة الله تعالى. نسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يجعلنا من أهل الخير، آمين اللهم آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.